سلام الله على الجميع. وصفة اليوم سهلة اقتصادية، بيضة وحدة تفرحي بها وليداتك وتقدميها حتى لضيوفك، علاش لا. في هذا ال bol درت بيضة وحدة، رشة الملح، كاس ديال الياغورت هو باش عمرتو سكر. المعيار اليوم هو هذا الكاس ديال الياغورت. ضربت الخليط مزيان حتى ولا ابيض، وهذا هو السر ديال نجاح الكيك. من بعد ضفت عليه كاس ديال الياغورت ديال الزيت، خيط واحد، وانا كنطرب. ضفت ياغورت حتى هو بالمعلقه وانا كنخلط، ما دفعتش ما خلطوش دقه واحده. من بعد زدت جوج ديال الكيسان ديال الياغورت ديال الدقيق الابيض ونخلط مزيان تدريجيا. هاد المراحل مهمه فما تغضيش عليها، كل ما عطيتي الكيك حقه كيحمر لك وجهك. انا درت جوج ديال الكيسان ديال الياغورت معمرين بالطحين. غنضيف الكمية الأخيرة، ودائما عينك ميزانك على حسب الحجم ديال البيض، الطحين واش كيتشرب ولا لا. وهنا ضفت معلقة ديال الكاكاو، الكاكاو ديال العبارة تيكون كحل، فهي معلقة كافية. كنضيف كيس ونصف خميرة الحلويات، كنخلط الكل، وفي الاخير كنضيف القطرات ديال الخل اللي هي حتى هي ضروري كتهشش لنا الكيك وكتفاعل معها الخميرة. خلطت الكل حتى حصلت على واحد الكثافة اللي كتهزي وكتبقى ديك الطوية ملي كتهبط العجين بحال كطوى، كدير لك بحال الطيات. صافي فرغتها في مول مدهون بالطحين، مدهون بالزبدة عفوا، ومرشوش بالطحين. خبطو ضروري من هاد القضية هادي، ودخلته يطيب. لما خرج خليته تيبرد، ومشيت باش نحضر الحشوة اولا la crème. درت كاس ديال الماء، معلقة ديال النشا اولا ال crème pâtissière اللي عندك، جوج معالق ديال السكر ومعلقة ديال الكاكاو. خليتهم فوق النار حتى بداو تيبقبقوا، وحيدتهم. زدت عليهم معلقه صغيرة ديال الزبدة وستة ديال الطرف ديال الشكلاط، اي نوع ديال الشكلاط عندك. صافي كنحركو الجميع وكنصبوه فوق الكيك ديالنا، كنزوقوه حسب الرغبة. انا هنا زوقته بشوية ديال الحبيبات الشكلاط كانوا عندي، وشوية ديال الكاكاو، الكاوكاو عفوا، شوية ديال الكاوكاو محمر. جا رائع. كنتمنى تجربوه، ما تبخلوش عليا ب like واشتراك وشي تعليق زوين من عندكم، فضلا وليس امرا. شكرا لكم جزيلا، ومع السلامة، الى فيديو قادم ان شاء الله.